السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير. اذا كنتي لاول مرة كتشاهد هذه القناة، هذا المحتوى الملاوط، الشكل في العقل، يدير لنا شي commentaire وشي like محفز للقناة. كنضحكوكم كنشطوكم، كل مرة كنحط لكم فيديو الهربه ديال في حوار خاص مع لا عادي. نصيحة نعطيها لك لله في سبيل الله، تفرقي مع وجهك، تفرقي مع وجهك راه ما يصلحلكش. هانتوما شفتوا كيفاش علي ما بغاش يخدم على راسو، راه غا ولي صحفي ودير قناة ودير فيها سميه وبدا تعطي لعباد الله، المشاهد يتفرج. اما المحتوى النقي والمحتوى اللي فيه المونتاج والاعلامي والمحتوى اللي تيقدم افاده zéro مشاهده، هو تبع معايا مزيان. اما المحتوى ديال الشي قلت ليك والشي قلت ليك والشكل في العقلي وهذا الشيء ديال فلانه ضربت فلانه وفلتونه تخاصمت مع فلانه وفلانه طلق فلتونه، هذاك الشيء كلشي ديال القيدونه راه كاين. فهمتوا الاخوان؟ هذا الشيء هو اللي كيطلع المشاهدات، حيت اصلا كيجي نوع عزيز عليه ما تبرقيق. فاش كيديروا abonner لواحد خيتنا كتجيبها من راس الدرب تيتبعوها كيف ما شفتوا معنا في الفيديو. راه ما بقات لا سياسة لا رياضة، كلشي ولا فيه التمثيل. راك نتوما شفتوا حتى في هادشي ديال الكاف والجوائز، اش التمثيل كيدايروا، اللي يستحق ما يديهاش واللي ما يديهاش داها، واللي احسن حارس مشى راه ناعس في السعودية في الهلال. ولكن حنا في نظرنا المغاربة تيبقاو اللي في القمه في القمه. اذا هاد التلاعب وهادشي ديال البكا راه واضح ومفضوح، ولكن المشاهد اللي كيخدع راسو بان هادشي راه حقيقة. دابا انا لا بغيت نبكي عليكم الاخوان وندير لكم واحد التمثيلية طيقوني وتمشيو معايا، ولكن هي عا كذبه ومفضوحه بحال هادشي ديال الكاميرا خافية. فبالتالي حاولوا تشجعوا لقيتوا شي قنوات باقيين مزيانين اللي كيحطوا لكم محتوى مفيد كما شفتوا معنا دابا. ها هو صحفي كيسول وحده على الوقيد ماشي حتى المفيد. اذا كنتمنى ان شاء الله تستافدوا معنا وتضحكوا معنا، ولكن هاد الهضرة اللي غنقول لكم غا بيني وبينكم، ديروا نتوما محتوى وخدموا على روسكم، ولكن ما ديروش شي حاجة خايبة، ديروا شي حاجة مزيانه وضحكوا ونشطوا وصوروا عمر، ما تبقاوش في درب غفلون. اول واحد في المحتوى تيقول لكم في هذا الفيديو الحصري، ايوا ما تنساوش ديرنا اشتراك في القناة وفيقوا من قلبون، فهمتي؟ وديرنا العربون ولا يكون البارطاجيتون. انا نولي بحال البدوية انا، فهمتوا الاخوان؟ كنتمنى تكون عجبتكم هذه الحلقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.